يحدث السعال أو الكحة بسبب تهيج المجاري التنفسية لسبب من الأسباب، حيث يشعر المصاب بالرغبة في التخلص من المواد العالقة في منطقة الصدر عن طريق استعمال أو عن طريق السعال. فهل من أنواع للسعال؟ ومتى يكون خطرا ويدل على أمراض خطيرة يجب استشارة الطبيب المختص فيها؟ للمزيد ينضم إلينا في الاستوديو دكتور شريف فايد، اختصاصي الأمراض الصدرية. صباح الخير يا دكتور. يمكن السعال أو الكحة من أرزل وأثقل دم الأمراض اللي تجي للشخص عادة، لأنها تثور عادة في الليل فتسبب قلق في النوم وأيضا وجع في الصدر وما إلى ذلك. نسمع عادة السعال اللي يكون يقول لك فيه بلغم أو كحة جافة وهذا له أدوية معينة وهذا له أدوية معينة. هل في فرق فعلا بين أنواع الكحة؟ خلينا نتكلم الأول على حاجة مهمة أوي. السعال هو عرض وليس مرض، ولذلك أدوية الكحة إحنا ما بتفيدناش في حاجة. إحنا أهم حاجة عندنا إن إحنا نعرف سبب السعال ونعالج السبب. إذا عرفنا السبب وعالجنا السبب انتهى السعال. فلذلك معظم الناس يقول لك أنا عايز دواء كحة، ومرضى مرتبطين نفسيا بموضوع دواء الكحة. هذا اعتقاد خاطئ. دواء الكحة أنا المرضى عندي بوصف لهم اليانسون، الليمون بالعسل بالجنجر، الحاجات البسيطة. هي أدوية الكحة عبارة عن إيه؟ استخلاص لهذه المواد. ولكن ده عرض لأمراض كتير جدا. للأسف الأمراض الصدرية معظمها بيكون العرض بتاعها هو السعال. ولذلك ممكن يكون السعال ده ممكن التهاب بسيط في القصبات الهوائية ناتج عن دور إنفلونزا، أو تغيير الجو زي ما أنت شايفة التراب الكتير والعاصفات الترابية، أو إن هو يوصل لتليفات الرئة أو أورام الرئة. قبل أن ندخل إلى التليفات للرئة وغيرها، هذا الجو إضافة إلى المدخنين وغيرهم يسعلون، هل هذا سعال طبيعي؟ بالنسبة للمدخن احنا بنقول للمدخن انت عندك كحة المدخنين. طيب. يصحى الصبح تسمع صوته بيكح، بيطلع شوية بلغم رمادي، ده نتيجة التهاب القصبات الهوائية الناتج عن التدخين. وده بيحصل في كل المدخنين، النتيجة الحتمية لموضوع التدخين. طيب. ولكن إذا تغير الكاركتر أو النوعية أو شكل الكحة نفسها، بمعنى أن هو صاحبه أعراض أخرى مثل صعوبة تنفس، مثل ألم في الصدر، مثل كحة مدممة، هنا نقول له أنت لازم تتجه إلى الطبيب. دم صار فيها دم، إذن هذه علامة خطر. بالضبط. طيب. فإحنا عندنا دايما يجي لي المريض إنفلونزا، بعديها كحة استمرت أسبوع، ما فيش مشكلة. ولكن الكحة اللي تستمر فترة طويلة أو المصاحبة بأعراض أخرى أو ملهاش تفسير منطقي، ما جاتش بعد إنفلونزا، ما جاتش بعد أي حاجة، لازم يذهب إلى الطبيب مباشرة عشان يشوف سبب الكحة إيه ويتعالج السبب. طيب دكتور، إيش الفرق بين أو خلينا نركز على مثلا أنواع الكحة المزمنة. كثير من الناس يعاني من كحة مزمنة إثر الالتهاب في الشعب الهوائية دائم. إحنا نعرف طبعا الشعب الهوائية تأخذ وقت طويل إلى أنها تتعالج. فالكحة المزمنة هذه اللي تكون مع الشخص إذا كان عنده ربو وحساسية، كيف ممكن نعالجها؟ طبعا انت ذكرتي نقطة مهمة جدا اللي هي موضوع الكحة المزمنة. الكحة المزمنة إذا كانت متكررة لازم يذهب إلى الطبيب، لأن هي ممكن يكون خلفها أمراض كتير برضو، وليست بالضرورة حساسية صدر. ممكن يكون كحة المدخنين زي ما احنا ذكرنا قبل كده، ممكن يكون برضو أورام رئة، لأن ما زال لسه أورام الرئة إن هي ممكن تحصل في غير المدخنين، مش شرط إن هي تحصل في المدخنين بس. نسبة حدوثها في غير المدخنين 25 لكل 100,000 في السنة. في المدخنين بيزيد أكتر من 25 ضعف. فلذلك إذا الكحة متكررة الذهاب إلى الطبيب مباشرة. التهيج القصبة الهوائية في فترة دخول الربيع وغيرها، هل هذا أمر طبيعي وبالتالي السعال المصاحب لها في بعض الأحيان؟ وأيضا أصوات تختلف، إنه في الصدر في خشخشة أحيانا، أزيز. بالضبط. طيب دي نقطة تانية مهمة جدا، الحساسية. خلينا نعرف إيه هي الحساسية. الطبيعي ان انا لما بتعرض للتراب او الحبوب اللقاح الى اخره ما يحصليش اي حاجه. طيب. لكن بعض الناس لما يتعرض للدخان، للعفره، للتراب، لحبوب اللقاح، يبتدي ان يحصل عنده تضيق والتهاب في الشعب الهوائيه، بعض ضيق التنفس، بعض الازيز او الصفير في الصدر مع الكحه. ده كده عنده تحسس في الصدر. ده لازم ان هو يتجه الى الطبيب. مشكله الازيز والاشياء دي ان هي ايه؟ مشكلتها ان هي لو ما تعالجتش بالطريقه المظبوطه على المدار الطويل، الشعب الهوائيه بتنها متضيقه، بتقف عند كاليبر او دايمتر او قطر معين.
مهما اديت لها في علاجات مش هتفتح تاني. فلذلك يجب علاجاتها بصوره مظبوطه في المراحل اللي هي البدايه بتاعتها. طيب دكتور، ذكرت قبل قليل وقرأت أيضا أنا أنه أدوية الكحة فعليا هي مجرد يعني زي ما ذكرت مستخلص أشياء طبيعية أو مهدئات نوعا ما، وليست علاج فعال للكحة. إلى أن يتعالج الشخص من السبب الأساسي، إيش ممكن يأخذ عشان تهدى الكحة؟ هل الأدوية مثلا الشعبية، اللبان الذكر اللي يسموه أنا بفضل ينسون الوصفات القديمة بتاعتنا، اليانسون، الليمون بالعسل بالجنجر بيكون ممتاز جدا لموضوع الكحة. وان هو ياخد باله من التراب، الدخان، الهواء البارد بتاع التكييف ممكن يعمل تهيج في القصبات الهوائية، ياخد باله من الهواء البارد. أنا ما كنت مقتنع إلا أن قالوا لي لسان الثور لسان الثور، وهذا يهدي القفص الصدري. شكرا جزيلا لي الدكتور شريف فايد، اختصاصي الأمراض الصدرية. متشكر. شكرا جزيلا.